ست عجوزة اشتكت من ضرسها لجوزها. جوزها قال لها اصبري الأول الشهر، لما أقبض المعاش نروح للدكتور. الدكتور كشف على الست وقال لها ضرسك محتاج علاج عصب، وبعد كده هنحتاج نعمل له طربوش علشان ما يتكسرش. الست سألت الدكتور عن تكلفة علاج العصب وتركيب الطربوش كام وتكلفة الخلع كام. الدكتور قال لها على التكلفة. الست قالت له يا دكتور أنا مش هعيش قد ما عشت، اخلع الضرس أحسن. الدكتور حاول يقنعها الخلع غلط وهتندم عليه قدام. الزوج واقف سامع الحوار كله، فقال للدكتور ممكن لو سمحت كلمتين على انفراد. الدكتور خرج مع الزوج بره أوضة الكشف، قال له شوف يا دكتور أنا معاشي بسيط، فلو ينفع تقسط لي حق علاج العصب والطربوش أكون شاكر لحضرتك. الدكتور اتعاطف مع الزوج وقال له ما عنديش مشكلة. الزوج قال له لما ندخل المرة دي قول لمراتي إنك عكست الرقم، يعني الخلع أغلى من علاج العصب علشان ترضى تعالجه. الدكتور وافق ودخل اشتغل، وعدت الجلسات والدكتور خلص شغله، والزوج راح للدكتور بعد فترة يسدد آخر قسط. الدكتور قاعد مع الزوج بيسأله عن زوجته وحالة ضرسها ايه. موبايل الدكتور رن ورد عليه وظهرت على ملامحه الفرحة. المكالمة خلصت. الدكتور قال له انت وشك حلو عليا، انا لسه جاي اسعد خبر في حياتي، مراتي حامل بعد 10 سنين جواز. الزوج قال له الف مبروك يا دكتور. الدكتور قال له بمناسبة الخبر الحلو ده مش هاخد منك القسط الاخير، وكمان هديكي الفلوس اللي دفعتها هدية مني ليك يا راجل يا طيب. ضحك الزوج وقال له من حقك تفرح، وانا من حقي احس اني قادر اسعد زوجتي حتى لو هنام مديون. واخيرا لو عجبك الفيديو اشترك في القناة وفعل زر الجرس ليصلك كل جديد.